سيداتي وسادتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. أهلا بكم. بصراحة أعتقد أنه الدعاء الجميل الذي يقول الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به كثيرا من خلقه. كل مصري اليوم عندما ينظر إلى خريطة العالم العربي وخريطة العالم المشتعلة في أماكن كثيرة، في أفريقيا، في أوكرانيا، في الدول العربية، يبوس إيده وش وظهر إن مصر ربنا نجاها من كوارث كثيرة جدا. لكن كل الناس عندها تصور إنه حل مشاكلنا ليست بالمواجهات الأمنية فقط. إحنا في مصر 90 مليون، كل واحد مننا عنده دور لابد أن يؤديه، كل في مجاله. لماذا هذا الكلام؟ لأنه دائما الأفكار بيقولوا أن الحرب لا تبدأ في ميادين القتال ولكنها تبدأ في الأدمغة. فالأفكار المتعلقة بالتطرف والإرهاب لا تحتاج إلى مواجهات أمنية فقط، ولكنها تحتاج في نفس الوقت إلى مواجهات فكرية، إلى إعمال لمؤسسات كبيرة في البلد مثل مؤسسة الأزهر. احنا لغاية النهاردة عبر تاريخ طويل لا نذكر إلا الشيخ محمد عبده والشيخ رفاعة الطهطاوي كإصلاحيين في مجال الثقافة الدينية والإصلاح الديني. نحن نحتاج إلى هذا بقوة. لماذا؟ لأنه الدين أصبح وهو طوال الوقت هو الباك بون، يعني يقول لك العمود الفقري بتاع المجتمعات في الشرق خاصة مصر من أيام الفراعنة، والدين عامل أساسي. احنا عندنا الدين والاقتصاد والسياسة محتاجين توازن أو حوار بين الفرقاء في هذا الوطن من أجل تشكيل دولة عصرية نحلم بها جميعا. لماذا نقول هذا الكلام؟ لأن أول صورة هنعلق عليها في حلقة اليوم بصراحة الصورة القادمة من تونس. الانتخابات التونسية، انتخابات البرلمان، هنشوف الصورة النهاردة بتقول لنا إيه لما نبص على انتخابات تونس. والناس لما راحت تصوت في الانتخابات طبعا ما حصلش عندهم الأزمة الكبيرة اللي حصلت عندنا في 30/6، ولما خرج الشعب أكثر من 30 مليونا قالوا لا للإخوان وغيروا النظام. تونس استفادت من التجربة المصرية المرة دي. احنا 25 يناير استفدنا من تجربتهم، لأنهم نجحوا ان هم يغيروا النظام والرئيس علي زين العابدين يهرب بالطيارة ويخرج من البلاد. هم المرة دي احنا قلنا طب ما مصر أولى بأنها تعمل ثورة، وعملنا ثورة 25 يناير. المرة دي هم استفادوا من ثورة 30/6 على اعتبار انه كانت ثورة ضد التطرف الديني، ضد الإخوان، ضد الإسلام السياسي. فكان درس مهم قوي. وتونس الحقيقة فيها مثقفين على أعلى مستوى، ويقول لك إن بورقيبة مع كل مشاكله السياسية وتاريخه اللي فيه مشاكل سياسية، لكنه نجح في إنتاج طبقة وسطى في تونس قوية جدا، وهي الآن التي أعادت التوازن في المشهد التونسي لكي تنقذ تونس من الأسلمة السياسية. الدين كلنا بنحب ربنا، كلنا متدينين، مسلمين ومسيحيين ويهود، يعني ما فيش حد النهاردة هيرفض هذا. لكن كانت مؤشر مهم قوي التجربة التونسية، وعقبال الدول العربية تتوازن يبقى الدين هو فعلا العمود الفقري، لكن الناس بتعيش حياتها بشكل ديمقراطي، لا ديكتاتورية دينية فيها. الصورة الثانية صورة للجيش. النهاردة لما الرئيس يقول إن القوات المسلحة سوف تساهم في حماية المنشآت العامة، ده قرار مهم قوي. ليه؟ علشان لا أحد يفكر في الاعتداء أو التخريب في أي مؤسسة عامة. وإحنا شايفين اللي حاصل في سيناء والحرب الكبيرة اللي موجودة هناك على الإرهاب، وندعو لقواتنا المسلحة بالانتصار في هذه الحرب إن شاء الله، وهي قادرة على ذلك. ولكن يعني هناخد مساحة كده من الصراحة ونتكلم.
نزول القوات المسلحة بهذا العتاد وهذه المعدات والقوات إلى الشارع وإلى الحياة المدنية ربما يخلينا نخاف شوية من إنه لما تحصل مشكلة يقول لك الجيش عمل كذا. الجيش هو السبب في الاضطرابات أو واجه أو في ناس طاردهم. هو مش الجيش بس اللي هيبقى في الشارع وعند المنشآت الحيوية، ده هي أصلا الداخلية والشرطة هي اللي موجودة والجيش ضامن وداعم. لكن يعني أرجو مراجعة هذا القرار فيما يتعلق ببعض المنشآت زي الجامعة مثلا. وجود الجيش في الجامعة لو حصل أي اضطرابات يقول لك الجيش ضرب مين قتل مين، هندخل في مشكلة. فيا ريت نراجع هذا القرار. عندنا مشكلة الفقراء في مصر ممتدة. بصوا حضراتكم على الطريق الدائري هتلاقوا الصورة دي متكررة. ناس كبار السن عواجيز بيتسولوا على الطريق الدائري ويبحثون عن لقمة عيش حد يساعدهم. خطورة هذا الكلام إن على الطريق الدائري العربيات بتجري بسرعة جنونية. يقول لك النعوش الطائرة حتى هي كمان بتعمل مشاكل وتصادمات. فمحتاجين من وزارة التضامن نظرة إلى كبار السن وإلى المسنين، لأن هم أهالينا اللي ربونا وكبرونا. وبرضه ما بقولش وزارة التضامن بس، أنا بقول كل الجمعيات الأهلية والخيرية يا ريت يركزوا شوية في رعاية هؤلاء. عندنا صورة لهذا الطفل برضه اللي موجود على الطرق السريعة اللي بيبيع مناديل وياخد حتة فاكهة ويعني ما هو ده برضه معرض إنه يموت. فيا ريت حد يراجع هذا الكلام. عندنا صورة أخيرة هنشوفها بعد أذان العشاء ونعود لها مرة أخرى. صورة بتوجع قوي. أذان العشاء ونعود مرة أخرى إلى بصراحة. حان الآن موعد آذان العشاء. الصلاة
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اهلا بكم مرة اخرى. الصورة الاخيرة اللي هنشوفها النهاردة متعلقة بخبر بيتكلم على 8000 مقبرة مطروحة للبيع. المقبرة ب 68,000 جنيه للمنفعة كمان، يعني كمان ايه، حق انتفاع. الحكومة النهاردة بتقولك في 6 اكتوبر وفي القاهرة الجديدة هنعمل مقابر. المقبرة ب 68,000 جنيه، انت تدفع 200 جنيه عشان كراسة الشروط، وبعدين تدفع 5000 جنيه عشان مصاريف الصيانة، ودي لقطة و8000 بس، وهيبقى عليها صراع. ففي حد قال لك يعني بلاش حد يفكر يموت اليومين دول، لأنه الموت مكلف كمان. يعني عزيز المواطن لا تمت الآن، سبحان الله، يعني ربنا يرحمنا جميعا. على أي حال المشكلة النهاردة لما تقول كراسة الشروط ب 200 جنيه، شوف هنلم كام بقى لو تقدم 100,000 ولا 200، يعني أرقام أنت بتتكلم. لكن على أي حال النهاردة من حق المواطن إنه يلاقي متر في مترين يموت فيهم، من حقه. حتى دي كمان الحكومة مش عارفة ترتبها، يعني حاجة عجيبة جدا. يعني الواحد لما بيشوف أي مقابر للعالم في أي بلد، احنا كنا لسه في مؤتمر في أمريكا وبتاع، أفوت على أماكن كده حدائق مذهلة رائعة، يقولوا لي دي مقابر، حاجة ترد الروح. ربنا يرحمنا جميعا، وأرجو أن الحكومة تبص للإنسان المصري أنه حتى يعني يموت وهو مبسوط، يعني ما يموتش هو كمان شايل هم الموتى، ويقول لك الخارجة وأجيب شوية فلوس أحوشهم عشان الخارجة بتاعت، يعني عذاب في الدنيا وفي اللحظة الأخيرة. ويفكروا حتى في اسكان الشباب قبل ما يموتوا، يعني يدوهم اي حاجه. مش الحكومه بس، احنا كلنا لازم نساعد. على اي حال اللقطات اغلبها اللي احنا شفناها يعني كانت عدسه محمد ناقد رئيس تحرير البرنامج، اللي اشتغل مخبر صحفي وجاب لنا اللقطات المحترمه، وانا بشكره وبشكر اسره البرنامج على ذلك. وبوجه نداء لكل المواطنين، احنا في عصر المواطن الصحفي. يا ريت النهارده كل واحد معاه موبايل يبعت لنا صوره كده حلوه، احنا هنعمل موقع ونعلن عنه، ويبعت لنا، واهو الموقع موجود اهو. ابعتوا لنا على هذا الموقع صور، واحنا هنقول الصوره دي بعتها المواطن الصحفي فلان الفلاني، وعلشان نقدر هنا نعمل نوع من الاضاءه حول بعض مشاكلنا، ونساهم في حل هذه المشاكل، ونغير البلد شويه. يعني مش الحكومه بس اللي هتغير، كلنا لازم نغير. الفلاحين غضبانين وزعلانين،
ويقول لك يعني بعد ما جت ثورتين قاعدين تكسعمونا بالاسعار العجيبه دي. لا، ارحمونا شويه. الاسعار المتعلقه بالاسمده، بالوقود السولار والغاز، طب واحنا مش عارفين حتى نبيع المنتجات بتاعتنا. في مشاكل كبيره جدا. بعد الفاصل سيكون لنا لقاء مع الاستاذ محمود البرغوثي، المتحدث الرسمي والمستشار الاعلامي لوزاره الزراعه، وفي المقابل الاستاذ حسين عبد الرازق اعتقد، وهيقول لنا. وطبعا في مساله النقابه دي استاذ حسين عبد الرحمن، استاذ حسين عبد الرحمن هيقول لنا هم بيفكروا ازاي. طبعا في ناس يقول لك هي كام نقابه للفلاحين. على اي حال موضوع مهم قوي، لانه احنا عاوزين ناكل زي زمان كده، يقول لك اكل بخير وطالع بخير، والسماد ايه والكيماوي ايه يعني، والفلاح يرجع تاني يغني له حد زي ما غنى عبد الوهاب محلاها عيشه الفلاح. فاصل ونواصل بصراحه. أثار رفع الدعم عن الأسمدة بنسبة 33% ليصبح سعر الطن 2000 جنيه لليوريا مقابل 100 جنيه للشكارة، و1900 طن النترات ب95 جنيها للشكارة، غضبا شديدا بين الفلاحين بالمحافظات رغم تأكيدات الحكومة أن القرار في صالح الفلاح للقضاء على السوق السوداء وتوافر الأسمدة بجميع المحافظات، وذلك في الوقت الذي عجز فيه الفلاح عن تسويق محصول الأرز والقطن والذرة للموسم الصيفي الماضي. وكانت وزارة الزراعة أكدت أنها جهة بحثية وخدمية للفلاح وليست منوطة بتحديد أسعار الأسمدة، وأنها تخضع لحسابات ترتبط بانتظام ضخ الغاز إلى المصانع وهو ضمن اختصاصات وزارة البترول، كما أن شركات الإنتاج تنتمي إلى وزارتي الاستثمار والصناعة والتجارة، وأن دورها يتمثل في ضمان التزام هذه الشركات بالحصص المقررة لتوزيعها على الفلاحين بمعرفة التعاونيات الزراعية. وهنا نتساءل، الفلاح تحاصره مشاكل عديدة في تسويقه للمحاصيل الزراعية خاصة القطن والذرة والأرز، فلماذا الدولة تحمله أعباء إضافية؟ هل الحل في تعويض الفلاح ووضع منظومة تسويقية تضمن ربحا في المحصول، أم التزام الشركات المنتجة للأسمدة بتوفير كامل حصتها دون اللجوء إلى السوق السوداء؟ وفي النهاية يبقى الفلاح هو الذي يتحمل هذه الزيادة، خاصة أن شركات القطاع الخاص المنتجة للسماد تفضل التصدير عن طرح إنتاجها في السوق المحلية على الرغم من حصولها على الكهرباء والغاز بسعر مدعم. والسؤال، هل سيقدم الفلاح كبش فداء للإصلاح الاقتصادي للدولة؟ سؤال يطرح نفسه. اهلا بكم مره اخرى. بصراحه ارحب بنقيب الفلاحين الاستاذ حسين عبد الرحمن. استاذ حسين نورتنا. هو راجل منياوي ومن المنيا، لكن هو بيتكلم باسم الفلاحين في مصر كلهم. والنقابه دي بقى طبعا هتلاقي دلوقتي استاذ محمود البرغوثي المتحدث الرسمي باسم وزاره الزراعه، بنرحب بيه الاول. اهلا بحضرتك. هيقول لك طيب يعني هو في كام نقابه للفلاحين؟ في كام نقابه دي؟ والله هي تعددت النقابات لكن الهم واحد للامانه يعني في اكثر من نقابه. في اكثر من نقابه، والوزاره تقدمت بمشروع لكي تكون نقابه واحده على مستوى الجمهوريه، واعتقد هم حابين ده، وده هيكون في صالح الفلاحين كلهم يعني. ده كلام محترم، وفي صالح من يعملون ايضا بالعمل النقابي. ده كلام مهم جدا. النهارده لما المهندس ابراهيم محل بيقول لما احنا زودنا سعر الاسمده، احنا النهارده سعر الطن وصل ل 200. الطن ده الشكاره 200. الشكاره في السوق السوداء بقت ب 200، لكن في الشكاره الجمعيه بقت ب 100 جنيه او 110 حاليا دلوقتي بياخدوا 10 جنيه كده. بس هو قال لك انا دلوقتي لما بزود ده بحمي الفلاحين من السوق السوداء.
ان انا يعني دلوقتي هتاخدها بسعر الحكومه، هتنزل الاسعار، هيثبتها، فده فايده للفلاحين. انا بدايه كنت تبدا بالكلام من عندي. انا بعزي الشعب المصري كله في شهداء الشيخ زويد، وطبعا احنا كنا بصدد عمل مؤتمر كبير في نقابه الصحفيين عشان الموضوع ده، وارجعنا المؤتمر نظرا للحادث الاسيم اللي حصل ده. وبرحب بضيفك الكريم الاستاذ محمود، طبعا المتحدث الرسمي باسم وزاره الزراعه. وبقول يعني كان في عندنا مثل حلو كده، كان في يقول لك حمل صغير بيشرب من ميه جايه من عند الديب. فالديب جاله قال له، بيقول له انت عكرت عليا الميه. قال له ده الميه جايه من عندك. قال له ده انت عكرتها السنه اللي فاتت. قال له ده انا مولود السنه دي. قال له انا واكلك واكلك. فموضوع ان انا زودت الاسمده عشان اساعد الفلاح ده، يعني انا مش عارف ازاي، يعني انا ده مش معقول. وانا بقول للفلاحين في مصر كلها ترد على الموضوع ده، اذا كان الفلاحين ده لو زياده في صالحهم، لان انا سمعت كتير كلام في الموضوع بس ده. هو الديب هنا هو الحكومه يعني، ولا رجال الاعمال واصحاب الشركات بتاع الاسمده؟ الديب هنا كل واحد بيعارض الفلاح المصري. ده في ديابه بقى، ده ديابه كتير. الفلاح المصري وسط يعني صحي لقى الدنيا كلها ديابه حواليه. والفلاح الضحيه الكبير قوي في مصر. وانا هنا لما بدافع عن الفلاح المصري ما بدافعش عن شخص او فئه، انا بدافع عن مصر كلها. بقول ان احنا لا ضد الحكومه ولا احنا عايزين نعمل بلبله. انا خايف على مصر، لان الفلاح ده يعني زي ما قال سياده الرئيس 51 مليون ناس ما بيعملونا بالزراعه. لما الناس دي كلها يقف حالها، يبقى مصر حالها ازاي؟ فده يعني ناقوس خطر بدق. وانا الفلاح ده لو قالوا له تعالى اذبح نفسك للوطن هيذبح نفسه. فمش عايز حد يزايد على وطنيه الفلاح ولا يقول للفلاح بيعمل كده ولا يودي كده. ده الفلاح يعني اولا واخيرا بيحب الوطن، لكن هو عايز يعيش زي بقيه خلق الله، يشوف حاجه. زياده الاسمده دي جت في وقت اصلا سعادتك زي ما بيقول لك الشعره اللي قسمت ظهر البعير، لانها جت بعد زيادات كتيره. اول حاجه زدنا الكهرباء، زادت على الفلاح. لما جينا زدنا رفعنا الدعم عن السولار على الفلاح. الغاز، لما الغاز وكل الحاجات دي زادت على الفلاح، علاوه عن ان المحصول بتاع الفلاح ما بيجيبش التكلفه بتاعته. تيجي بعد ده كله عايزين نراضي الفلاح. وفي مؤتمر في عيد الفلاح وقعدنا مع السيد فخامه رئيس الجمهوريه ولا نعمل زراعات تعاقديه ونعمل تامين صحي للفلاح وهنعمل والفلاح حس ان في حاجه استحمل ده كله. يجي تزود له سعر الاسمده في الوقت ده وتقول له ده انا عشان خاطرك، يعني انا بعمل كده عشان انت يرتفع شانك. ازاي؟ انا مش عارف. ايوه بس ما هم اصحاب المصانع حسوا انه هيتخرب بيتهم، فقالوا لرئيس الوزراء لازم يعني تلاقي حل. انا بقول هو بصناعه الاسمده وبيحافظ عليها على الهوا مباشره. دي انا بحد اي واحد صاحب مصنع يجيب ميزانيته على الهوا ويقول انا خسرت ايه. اصحاب المصانع دي بيكسبوا حوالي 300%. انا اصحاب المصانع هم اليوم اليد الطولة عند رئيس الوزراء، فهم اللي بيروحوا له. احنا الفلاح ده ما بيقدرش يتقابل رئيس الوزراء زي ما الناس اللي هي معاها فلوس بتروح تقابل. فده مشكله الفلاح. مشكله الفلاح ده زي مشكله اي فقير في العالم، زي ما يقول لك فصاحة حسان وخط ابن مقلة وحكمة لقمان وزهد ابن أدهم لو اجتمعوا في المرء والمرء مفلس ونادوا عليه لا يباع بدرامي. الفلاح لو عنده ذكاء خارق وعنده وطنية الدنيا بدل هو فقير ما حدش بيبص له. انا بقول لك بدق ناقوس الخطر وبقول لاي حد يقف ضد الفلاح انت بتهدم مصر. بس هو الفلاح ازاي فقير يا استاذ حسين؟ وبرضه رئيس الوزراء يقول لك ايه، في 94 مليار جنيه نتيجه الاراضي اللي اتحولت الى اراضي اسكان وعمارات وبوروها، والحكومه عاوزه تسترد 94 مليار جنيه، فالفلاحين النهارده بقوا مليارديرات. مش الارض اللي بتبور سعادتك ديت مش في الفلاحين، ده الارياف دي ما فيش حاجه اسمها ارض برضه. احنا عندنا الارض واسعه ما شاء الله. احنا الارض بتبور هنا في الدقي. لا ما انت بتبور في مصر في انت الاماكن. بتبورها عشان تعملها. لا ما هناك تدخلها كردون مباني. انت لو تعرف حضرتك ان الارض الزراعيه عندنا اغلى من المباني. يعني احنا عندنا جرات الارض الزراعيه زي جرات المباني. هنبور ليه؟ ما احنا نبيعوا الزراعه زي ما بنبيعوا مباني، لكن اللي بيبوروا. الفدان سعره ايه النهارده؟ الفدان عندنا حوالي 250,000 جنيه زراعه زي المباني. يعني لا بس انت بتتكلم في 4200 متر وشوف المتر بكام وهتبني، لا حاجه تانية. بتكلم سعادتك على الارياف في يعني صحراء شاسعه. انا من قريه اسمها قريه الشيخ مسعود جنب الظهير الصحراوي. احنا يبقى ارض المباني زي ارض الزراعه. يعني انا بشتري الزراعه زي المباني، وساعات الزراعه بتتفوق على المباني. يعني في جرات زراعه بيوصل 30,000 في حين المباني في مباني بتبقى 20,000 جنيه. فاحنا مش
مش عايزين ندور بس ده يمكن عندك في الصعيد. لكن انت لكن الكلام الدلتا ده لا، فعلا الدلتا فيه كلام تاني. الدلتا ديت يعني هي ما بقتش لا دلتا ولا فشه، ده خلاص انتهت، لان فيها الحيتان كلها موجوده في وجه بحري. انا ما بقولش كده يعني بتاع، لان معظم القيادات ومعظم الرؤوس الكبيره في وجه بحري. لكن احنا انا بتكلم على وجه الجبلي، لان انا في الوجه الجبلي انا يعتبر انا ممثل الفلاحين على مستوى الجمهوريه. لكن انا يعني الفلاح الاصلي اللي هو في الريف بيخاف على ارضه اكتر من اي حد. استاذ محمود، دلوقتي وزاره الزراعه ليه ما بتسمعش الفلاحين؟ هو لازم رئيس الوزراء يتدخل ورئيس الجمهوريه؟ طب ما تحاول توصل معاهم لتفاهم. أنا بداية أنا سعيد جدا إنك أنت اديت للأخ عبد الرحمن فرصة كويسة إنه يقول مش كل ما عنده، معظم ما عنده أو جل ما عنده، فهستأذنه برضه يسمعني زي ما أنا سمعته. أنا ما بحبش طريقة التوازي كده إن إحنا نتكلم. اتفضل. لازم المشاهد يسمع. هو حضرته بيقول انا من قريه، لا بس انا هحميه برضه عشان خلي بالك، بس انت بتوجهه دلوقتي. لا معلش مع احترامي، ما انا عاوز اقول لك هو يعمل ايه، لا احنا اللي نقول له يعمل. لا معلش انا هفاجئ حضرتك بحاجه. انا هتكلم دلوقتي بصفتي اولا فلاح، لانه قال انا من قريه من المنيا، انا من قريه الدراكسه ايضا من المنصوره، وفلاح ولا زلت اعمل بالزراعه مركز ديكيرنس دي، لا زلت اعمل بالزراعه الى الان، وتشريح صوابعي مع تشريح صوابعك يقول ان انا اللي فلاح. ممتاز. تمام. طب ليه مش حاسين يعني بيهم؟ انا مش جاي ضدك. ليه مش حاسين بيهم يا استاذ حضرتك؟ انا هثبت لك ان احنا النهارده لو حضرتك جايبنا كطرفين متضادين، انا هقول له لو هو طلع عنده حق انا هعترف له امام الجمهور واقول له انت عندك حق، او نطلع متصالحين، مش لازم نطلع مختلفين. ممتاز. تمام كده. وزاره الزراعه جهه خدميه، تمام، بتقول انا خادم الفلاح. طب ايه هي الاماره؟ انا هتكلم على وزاره الزراعه الحاليه اللي انا شرفت حاليا بالانتماء لفريقها من 5 رمضان كمتحدث اعلامي فقط للوزاره، لكن انا نفسي اتكلم النهارده كفلاح او كمحمود البرغوث الصحفي المهتم بالشأن الزراعي. لا من فضلك، انا لا حضرتك موجود معانا بصفتك ممثل وزاره ممتاز. الزراعه. لن اتنصل. لا كلمني الاول عن وزاره الزراعه. انا لن اتنصل. ليه وزاره الزراعه رفعت السعر؟ ايوه. نقطه كويس. انا هتكلم عن الاسمده. هو بيقول الديب والغنم. تمام. يا رجل انا سالتك بره اللوكيشن وقلت لحضرتك ايه؟ قلت لك الفلاح بياخد لفدان القمح اللي احنا بنسميها الغله كام شكاره؟ قال لي من 5 إلى 6 شكاير. بتاخد من الجمعيه كام؟ قال لي باخد 3، وبشتري من السوق السوداء يا اما 2 يا اما 3 حسب نوعيه الارض. سعرها ايه؟ طيب انا السعر؟ كانت الوزاره بتصرف 75 جنيه للشكاره النطرات يا استاذ جمال، 5 أو 70 جنيه لشكاره النطرات و75 لليوريا. خلينا اقول 75. لما كانت بتصرف 3 شكاير في 75 دول كانوا ثمنهم كام؟ 225. 225. لما كان بيطلع الفلاح يشتري زيهم 3 من السوق السوداء في 150 ب 450 جنيه. 450 يعني لا احسب معايا. يعني انا هنا كنت حاسبها، ال4 اليوريا كان بيجيبهم او 6 نطرات، بيصرف 4 نطرات ب 300، ده السعر المدعم، وبيرجع يشتري 2 نطرات ب 300 من السوق. يعني كان بيصرف الاول قبل رفع سعر السماد حوالي 600 جنيه على الاسمده الازوتيه فقط لا غير. تمام. ده الفدان القمح اللي هو الغله. النهارده لو اخذ ال6 شكاير من الجمعيه ب 100 جنيه. لا مش ب 100 دلوقتي، هي ب 100. لا ب 100 المدعم ب 100، النطرات ب 95 واليوريا ب 100. تمام. انا لو اخذت ال6 نطرات، لان انا لما اخد 6 هاخد 6 نطرات اللي هو نسبه 33% ازوت. الوزاره تجتهد الان لان الفلاح ياخد مقرراته كامله من الجمعيه الزراعيه بالسعر المدعم اللي اتفقت عليه الحكومه. ووزاره الزراعه انا بس عاوز كلها نطرات، اللي هي نطرات. لو اخذ يوريا، اليوريا بقى لو اخذ يوريا بياخدها ب 100 جنيه. تمام. اذا هو لو اخذ ال6 نطرات، ما هو لو اخذ يوريا هياخد 1.5 شكاره اليوريا تساوي 1.5 نطرات. تمام. لان دي 33% ازوت واليوريا 46% ازوت، وهي الارض بتحتاج يوريا اقل من النطرات. لا النطرات واليوريا ده بيحددها مركز البحوث في الاراضي حسب كل ارض. يعني كل نوعيه لها نوع من الاراضي. يعني الارض الرمليه لا يسمح فيها ابدا باليوريا. تمام. لان دي بتتبخر بسرعه. تمام. وبتتغسل بسرعه. يعني القرار ده لمصلحه الفلاح. القرار لمصلحه الفلاح بالورقه والقلم، هو بشرط ان تنجح وان شاء الله تسعى وزاره الزراعه لان يصرف كل فلاح المقنن السمادي بتاعه المدعم كاملا من الجمعيه الزراعيه. تمام. وزاره الزراعه ليست جهه محدده لسعر مستلزمات الانتاج عامه يا استاذ جمال. مستلزمات الانتاج عندي ايه؟ عندي ميه، عندي طاقه، عندي اسمده،
عندي تربه، عندي مناخ بتاع ربنا. تمام. التربه هي بتجتهد في انها بالفعل تعمل اصلاح وفقا للبحوث لجسات التربه، بتعرف نوعيه الارض. انا خلاص عندي ارض قديمه وعليها ابحاث، انا قررت انا ارفع سعر السماد. ليه؟ وزاره الزراعه من شانها ومن واجبها، وهتطلع ممتازه جدا اذا خفضت سعر تكلفه مستلزمات الانتاج الزراعي كلها. خدت بالك؟ لكنها ليست جهه محدده. انت عندك السماد ده بيتصنع، لا بس هي اللي بتحط السياسات. لا، هي تحط السياسات الزراعيه وتحط المقنن السمادي من خلال مركز البحوث الزراعيه، وتمنع الاحتكار. هي ليست من شأنها منع الاحتكار، لكنها تحدد سياسات تساعد على منع الاحتكار. وحضرتك أنا عاوز أتكلم على أساس أنت مواطن مصري، تمام، أيضا معني بالفلاحة، تمام؟ لأن الفلاحة دي اللي بتأمنك غذائيا. فحضرتك أيضا إحنا كإعلاميين وكصحفيين من واجبنا أن إحنا حينما نتحدث في الشأن الزراعي أو الشأن الصحي أو الشأن السياسي أو الاجتماعي لابد أن نتكلم من خلال معلومات. لأنه أنا بيحزنني جدا من زمان، من 25 سنة، أن معظم من يتكلمون في الشأن الزراعي من زملائي الصحفيين والإعلاميين كلهم وطنيين، لكنهم قد يتورطون في الحديث بدون علم. خلينا في الموضوع السماد بينتج منين يا أستاذ جمال؟ يرد بس على الحتة دي الأول. السماد بينتج من الغاز. لا يرد على الحتة دي. أنا أقول لسعادتك إن احنا كنا في لقاء سابق برضو في قناة، وبرضو وكيل الوزارة نفس الكلام بتاع الأستاذ محمود ده كلام يعتبر سياسة الوزارة. وانا مستغرب ان الوزاره بتدافع عن اصحاب الاسمده باستماده اصحاب المصانع. خلينا بس دلوقتي هو قال لك، بس انا بتكلم في حاجه. انت هتدفع 600 جنيه وتاخد لو الكلام اللي بيقوله الاستاذ محمود 6 شكاير حصل 6 شكاير. انا لو حصل الكلام ده سعادتك انت هتشتغل في الزراعه مش هتشتغل في الاعلام. لان الفلاح فعلا، لكن الكلام ده مش هيحدث خالص. ايه اللي هيحصل بقى؟ اللي هيحدث ان السوق السوداء دي عمرها ما تموت، لان السوق السوداء دي في مافيا ورا السوق السوداء. تمام. لان في السوق السوداء زي الاستاذ محمود ما عارف بياخدوا حصه. لو انت خدت 6 شكاير من الوزاره، الستة بيوفروا 30 جنيه يا استاذ جمال. لان احنا الشكاره ايام ما كانت ب 35 جنيه يا استاذ محمود وترفعت ل 75 جنيه، نفس الكلام اتكرر وقال لك احنا هنلغي السوق السوداء. السوق السوداء دلوقتي مش هتتلغى. ازاي انت بتدي للسوق السوداء اسمده وهتلغيها ازاي؟ طب ايه مطالبك بقى؟ مطالبي انا دلوقتي القرار ده المفروض يبقى فيه تراجع عنه، اما في حاله او في حاله ثانيه يعني تعوض الفلاح. لان القرار ده معناه ايه؟ انت رفعت السولر او المواد البتروليه عشان الأستاذ محمود ما يقولش والغاز ولا زيت على الفلاح وعلى المواطنين المصريين بما فيهم اصحاب المصانع. تمام. طب انت رفعت النهارده على الكل، اشمعنى دلوقتي بتعوض اصحاب المصانع عن الزياده دي؟ يعني انت اصحاب المصانع دلوقتي السماد زاد ب 33%، انت كنت رافع عليهم المواد البتروليه بنسبه 12%. يعني انت عطيته ال 12% بتاعته، حطيت على الفلاح وحطيت عليه زياده ثاني. تمام. انت دلوقتي عملت لي المصنع، يبقى انت ما زودتش عليه اصلا اسعار المحروقات دي اللي انت بتديها له، انت زودت على الفلاح، جبت كله على الفلاح. ما هو عاوز برضو يعني يدعم صناعه الاسمده، لان انت من غير صناعه الاسمده الارض هتنهار. انا ادعم صناعه الاسمده، انا ممكن اموت الفلاح سعادتك ويتحلل ويبقى تربه والزرع ياخده وندعم الاسمده، لكن انت كده ما تدعمش الاسمده. طيب المطلوب دلوقتي هتعوض الفلاح. تعوض الفلاح بايه؟ ازاي؟ احنا الفلاح دلوقتي اديك شايف سعادتك المحاصيل كلها اسعارها متدنيه، يعني بترفع سعر حاجه وتصدر حاجه متدنيه. ليه؟ ده الاسعار من اول الثوره لغايه النهارده زادت 3 مرات. لو عرفت سعادتك ان الناس حرقت القطن عشان مش لاقيين الفلوس اللي بيجمعوها اكتر من اللي بيجمعوها. مفيش حد حرق القطن. لا في مصر يحرق القطن. لا في ناس حرقت القطن سلعه تخزن لا يمكن. ثواني بس اديني لو انا عندي انا حرقت الشطه. انا بقول لك على الهوا اهو حرقت الشطه لان انا كنت بجمع الشطه. لكن ما حرقتش القطن. ده انا بقول طب هي مش محسوب. انت بتتكلم على حاجه ازاي يا سيدي الكريم؟ احنا بنتكلم استاذ محمود سيبني اتكلم انا بس عشان خاطر برد عليها بعدين. انا بقول لك لما انا اجي الاقي المحصول الشطه دي ايه بقى؟ عباره عن ايه؟ الفلفل فلفل يعني زارع فلفل جنب القطن. السنه اللي فاتت دي حرقته ليه الفلفل يعني؟ لان انا كنت بجمعه الفدان مثلا لو جمعته ب 500 جنيه ابيعه ب 400 جنيه. بجمعه ليه؟ يبقى حرقه اسهل. لانه اتبع اثر القطيع وقال لك الناس كلها كسبت في الشطه فانا هروح ازرع الشطه، الناس كسبت في الطماطم هروح ازرع طماطم. الاخ اللي بيقول لك يعني ما سمعش كلام اصل بقول لك يا استاذ محمود
انا مش عايز اقول الفاظ على الهوا. لا يا حبيب قلبي، دي القطيع سياسة. دول اصلا الموظفين عندنا، لكن الفلاحين عمرهم ما كانوا قطيع يا حبيبي. ده سياسه بتكتب كده. ثواني بس عشان اخلص كلامي. اتفضل. الكلام دلوقتي سعادتك، انا الطماطم السنه اللي فاتت كنا بنجمعها، الفدان كان بيتكلف اكتر من الجمع، فكنا بنجيب الغنم تاكل الطماطم. مش معنى ان انا احرق الحاجه ان انا طماطم بعتهم فرحان ان انا بحرقها عشان هي ما بتجيبليش الحرق بتاعها بيوفر عليا. انا بقول له دلوقتي في ناقوس خطر، الفلاح بيدمر بالسياسات اللي معموله في وزاره الزراعه. وزاره الزراعه مش عارفه نفسها جايه ليه. الوزاره ديت المفروض جايه عشان الفلاح مش عشان تهدم الفلاح. طب الرئيس التونسي قال من 10 سنين او اكتر، بيقول لك ليه تهدموني وانا اللي عزكم باني، انا اللي فوق جلدكم قطني وكتاني، واهلي ليله دفنتي ما لاقوش اكفاني. الفلاح دلوقتي ما بيلاقيش يكفي نفسه، والاساتذه اللي قاعدين في المكاتب اللي شغال هنا وهنا يقول لك الفلاح هتعمل له ايه تاني؟ انا بتكلم دلوقتي ناقوس خطر للبلد كلها، مش عشان فلاحين. انا كفلاح انا مش هزرع، انا نفسي انا مش هزرع. انا ازرع ليه لما انت تجيب لي السبات بجد كده والسولر بجد كده وكل حاجه؟ ازرع ليه؟ انت دلوقتي بتتكلم على المحاصيل بتقول لك زياده. فين المحصول الفلاح اللي جاب عرقه في الايام اللي فاتت دي؟ يعني انت عاوز الوزاره ترجع تاني سعر الشكاره 75 جنيه؟ ده المفروض ترجع المفروض لو هي عايزه زراعه في البلد. ينفع الكلام ده؟ تجيبهم منين يا استاذ جمال؟ ما انت مش هتديني فرصه اتكلم. برضه بنتكلم بدون علم، برضه بنتكلم بدون علم. السماد ينتج منين يا استاذ جمال؟ السماد المدعم ده، السماد الازوتي بينتج من الغاز، من الغاز يا استاذ جمال. الغاز ده اسعار الطاقه العالميه ارتفعت جدا جدا جدا. احنا بنستورد الغاز، غازنا لا يكفي ان احنا نوجهه لصناعات. فلما شركات صناعه بعد اذنك في الحته دي بتاع الاسعار العالميه أرجوك دي، انا سبتك تتكلم. انا الاسعار العالميه دي بالذات ديت انا بتكلم المصانع بتاع مصر دي بتاخد دعم، المصانع العالميه دي ما بتاخدش دعم. اتكلم ليك انت حتى يا اخي حتى تعلم ارجوك، عشان لما اتكلم الفلاحين يا بيه انا اعلم ما لا تعلم انت، عشان تبقى في الصوره. انا معايا ليسانس زيك بالظبط. كتر خيرك، انا هاخد منك المعلومه واعترف بيها على الهواء انك انت علمتني، ما عنديش مانع. بس عشان حتى تعلم الناس بمعلومه بعلم. اسعار الطاقه العالميه احنا بنتكلم على الهواء ارتفعت. المصانع دي فيها استثمارات وفيها مئات الالاف من العاملين، يعني مئات الالاف من الاسر. بس يعني عندنا 50 مليون عائله، 50 مليون بني ادم. طيب يا بيه ماشي، موت ال 50 عشان ال 200 نفر دول. طيب انا ما بموتوش، ده انا اثبتت لك في بند السماد فقط لا غير في النترات، اذا اخذهم من الجمعيه وهو ما تسعى اليه وزاره الزراعه انها توفر المقررات السماديه كلها في الجمعيه، هتوفر له 30 جنيه، مش ان هي هتزود عليه. ده بالسعر القديم لما كان بيشتري من السوق السوداء النص. ما زالت الدوله لغايه النهارده مع يعني تعديلات الدعم ورفع الوقود وكده، ما زالت بتدعم. يا استاذ جمال الدوله بتدعم يا استاذ جمال. انا دلوقتي المصانع دي اللي بتدعم يا استاذ جمال. الكهرباء زادت، انا فلاح، انا متضرر من اشياء كتيره جدا، لكن لما باجي اجرب واشوف واستخدم السلعه المدعومه وبالفعل وفق سياسه الترشيد، انا ما بلاقيش نفسي مضرور. طيب. هو انا هاجي على وزاره الزراعه انها وافقت فقط لا غير، هي لم ترفع. وزاره الزراعه عضو في لجنه الوزاريه، بس هي موجوده عشان حمايه فقط لا غير. حمايه وزاره الفلاح المصري طلب منها ان توافق على رفع السماد باكثر من ال 500 جنيه دول الضعف. ما هو السبيل للخروج من هذه الازمه في رايك؟ لانه واضح ان في تصعيد من الفلاحين، سواء نقابه الاستاذ حسين عبد الرحمن او النقابات الاخرى، وبيقول لك احنا هنقعد فين ونروح نقابل ايه ومش هنشتغل ايه، ويقول لك هو مش هزرع. لا، ايه الحل؟ فيه نقابات فرعيه من نقابات الفلاحين عارفين كويس جدا جهود وزاره الزراعه، وعارفين كويس جدا علميا ان ما يحدث من الدوله حاليا ليست ضد سياسه الفلاح وانما مع الفلاح. لما الدوله تيجي تطلع امبارح تدعم الفلاح ب 525 مليون جنيه للقطن، اللي الاستاذ عبد الرحمن بيقول ان انا بحرق القطن. لما وزاره الزراعه تجتهد الشهور اللي فاتت انها تدفع 400 مليون جنيه لشركات الغزل علشان تاخد 1,100,000 امتار فضلة قطن من السنه اللي فاتت. طيب الان حضرتك بتقول انه في جوانب اخرى 525 مليون جنيه الحكومه بتدعم بيهم، هتدعم بيهم الفلاح السنه دي زراعه القطن. يعني حضرتك 400 مليون ليه؟ السنه اللي فاتت دفعت 400 مليون للمصانع علشان تاخد 1,100,000 امتار قطن فاضله. طيب. كانت فاضله في الشون، ادتها للمغازل
علشان تقبلها قطننا طيب. اللي هو طويل التيله. يعني عاوزين نوصل الدوله عملت قانون لحمايه الفلاح، التامين الصحي. انا بقول له دلوقتي الدوله ما بتدعمش الفلاح ابدا، والدعم القطن اللي بيقول عليه الاستاذ محمود ده بيدعم التجار، لان الفلاحين خدت فلوس القطن ده قبل ما تزرعه وبعته قبل العيد. لما بقى القطن عند التجار الدوله دعمته. ايوه بس دي انت حاجه حقك يعني. لا انا بعت القطن ب 800 جنيه ولغايه النهارده الفلاحين بيتصل بيها بتبيعه ب 800 جنيه، وكلام بيقول لك كلام حتى على الورق ما تنفذش. في حاجه تاني، موضوع المصانع سعادتك المصريه دي بتاخد دعم من الدوله، المصانع الاوروبيه والمصانع اللي في الدول الثانيه ما تاخدش دعم. يبقى انت دلوقتي انت عايز تساويني بالناس اللي بره ازاي؟ طيب مطلوب ايه بقى تحديدا؟ مطلوب دلوقتي الفلاح، انا عايز الفلاحين بتاع مصر كلها تيجي تقول لي الحاج حسين ده كذاب، احنا هنمشي مع الحكومه. انا عايز حل من الحكومه ان إيه انت تدعم الفلاح. ايه ازاي؟ القرار بتاع الاسمده ده يرجع 75 يرجع زي ما كان للشكاره، ده يبقى كده ما عملش حاجه الفلاح، مش هيرجعوا فيه، مش هيرجعوا فيها. يعوض الفلاح زي ما عوض. يعوضه ازاي بقى؟ مصانع الاسمده زي ما عوض له وزاد له السعر على الفلاح. يعوض هل الفلاح. ممكن التعويض استاذ محمود؟ باي صوره؟ في تعويضات كتير جدا. هو الاستاذ عبد الرحمن مش عاوزنا نتكلم. طيب احنا بنختم يعني هي الكلمه الاخيره. يا بيه الوزاره النهارده بقول لحضرتك بتدعمه في القطن ب 520 مليون جنيه. الوزاره النهارده عامله له قانون للزراعات التعاقديه، الوزاره النهارده عامله له تامين صحي، الوزاره النهارده عامله له قانون للتكافل الاجتماعي. الوزاره لديها صناديق حمائيه للمتضررين في الدواجن وكل المحاصيل، صناديق حمائيه معروفه انه يروح ياخد تعويضات اذا ما تعرض لكارثه. احنا ليه بنشوف دايما الجزء الفاضي جدا؟ كلام منطقي برضه. مضحك والفعل مبكي. انا عايز اللي انت بتقوله ده يتحقق على ارض الواقع. مفيش حاجه من ده كله. من فضلك الفلاح الذي يزرع 800,000 فدان رز مخالف تستهلك أكثر من 4 مليار متر مكعب مية. كيلو الرز يا أستاذ جمال اللي بيكلفنا 10 جنيه مية، 10 جنيه مية بيطلع 600 جرام رز أبيض يا أستاذ جمال مكلفني جنيه، بصدره بأقل من $1 يا أستاذ جمال ب7 جنيه. أنا بخسر في المية. الفلاح اللي مصر إنه يخالف سياسة وزارة الزراعة علشان يطلع يقول ادعموني، أنا فلاح وابن فلاح ومتربي من الفلاح. محمود البرغوثي المتحدث الرسمي باسم وزارة الزراعة والكاتب الصحفي، بشكرك جدا. الأستاذ حسين عبد الرحمن نورتنا. واضح إن في فجوة من فقدان الثقة بين الفلاحين ووزارة الزراعة ويمكن وزارة الري. ما هو قال لك الفجوة علمية يا أستاذ جمال، الفجوة علمية. الفجوة علمية يجب أن الرأي العام توجه له المعلومة صح من خلال متخصصين. احنا محتاجين، واضح انه انا هقول لحضراتكم حينما تتحدد نقابة واحدة للفلاحين يا أستاذ جمال عندنا مشاكل هيطلع نقيب الفلاحين يتكلم صح من خلال معلومات بالفعل بيعرفها من خلال احتكاكه بالوزاره. لا بس هو يعني مركز البحوث الزراعيه فيه 6000 باحث بيعملوا لصالح الفلاح، حرام ان احنا نجهضهم حقهم. المعلومات تحترم بس الحقوق ايضا تحترم يعني في نفس الوقت يعني. من يجهض حق الفلاح؟ الان نحن نحتاج الى واضح يعني الى اعاده النظر في السياسات الزراعيه. وزاره الزراعه عندها عبء كبير اكيد، محتاجين نزرع ملايين الافدنه، الارض مفتته، ويمكن جزء من هذه المشكله انه عندك كم فدان يا حاج حسين؟ انا عندي 8 فدانين. ربنا يديك الصحه. النهارده عشان انت تستثمر في المجال الزراعي لازم يبقى عندك مثلا 1000 فدان، 2000. ما عادش الكلام ده بقى زمان بعد الاصلاح الزراعي. علشان دخول التعاونيات ممكن تحل مثلا يعني الشركات المنافسه عشان تعمل انتاج يوفر في الميه والسماد والمصاريف والمستلزمات، وبعدين في عمليه التسويق وتقدر تبيع. ده انت عاوز تعمل شركات. هل احنا محتاجين فعلا لحوار قوي بين الفلاحين والمسؤولين في وزاره الزراعه وبعدين في الحكومه؟ محتاجين الحوار يستمر. عاوزين معلومات زياده، الاستاذ محمود قال محتاجين معلومات زياده، محتاجين استناره وطمأنينة للفلاحين محتاجينها. يا رب يتصلح حال البلد دي، وانه لن تنصلح الا بالزراعه. كل علماء مصر في الخارج في ايام برنامج كلم مصر كانوا يقولوا لنا لو صلحت الزراعه مصر هتبقى اعظم بلد في العالم. قبل ما تختم تديني ثانيه ولا؟